السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاعي يلقاكم بصحة جيدة. كما راكم تشوفوا اليوم نهار راه مشمس شيرات. على بالي بلي حنا بنات بلادي خارج الوطن ولا داخل الوطن، على بالي بلي فحلات من يشوفوا الشميسه شي ينوضوا يديروا. حنا الجزائر قليل وين الواحد يروح يدير pique-nique، ولا حنايا من نشوفوا الشميسه خرجوا طابيات، خرجوا كوفيرطات، خرجوا كسوه نغسلوها، نحكوا تواقي الحيطان، تقول نظافة كاع ما غاديش تكمل. شيرات سامحوا لي على الهضرة تاعي parce que راكم عارفين بلي la grippe. رحت دوشت وخرجت بلا ما نلبس غاية، دفيت روحي غاية، alors تقريبيت. معليش، تجي من عند ربي كاع مليحة، مش كيما تاع العبد. ضربه تاع العبد الواحد يخاف منها، ما تاع ربي مرحبا بها الف مرة. شيرات كي راكم؟ مرحبا بلي دخلوا عندي جدد، نرحب بكم. حقي نرحب بكم بالطرومبيطه، بصح الله غالب، راكم عارفين اليوتيوب ما يقبلش الموسيقى، تقول مسلم. كي راكم شيرات غاية؟ ان شاء الله تكونوا ملاح. المهم شوفوا ال moral تاعي راه bien، mais طولت شوية ما دخلتش السوشيال ميديا، ما تفرجتش على حباباتي اللي نبغيهم نموت عليهم، ديفاراشا فريال حبيبتي. mais تشوكيت من لقيت الفيديوهات تاع فريال، والله vraiment من هذا المنبر ندعي لك ربي يا فريال اختي، الله يشافيك ويعافيك ويبعد عليك البلا ان شاء الله من هذا المنبر يا ربي. وراني مريضه وان شاء الله ربي يستجب دعائي. انت طفله بنت خير وتاع خير، وكنتي تنتقدي في الخير، ربي عالم كنتي تنوري في الشعب، ما كنتيش تقطعي ولا تنمي ولا نقولوا حنا تحرضي على الفسق ولا. الحمد لله يا ربي. انا واحدة من الناس اول فيديو شته عندك تمتم تمتم كليكيت abonné، تمتم like commentaire، ودرت لك وفعلت الجرس. قلت هذه الطفلة دخلت قلبي، سبحان الله يا ربي قدم حبتي لك يا ربي، شافيك يا ربي. المهم لا علينا، وديفالاش حبيبتي بدون إطالة كلام وبدون ما نقوي الهدرة، راكم عارفينها راهي دخلت القلب وبلعت موراها. راشا حبيبتي واختي اللي ما جابتهاش امها، ربي يحفظها ان شاء الله ويخفف غربتها ان شاء الله، وربي يحفظها لينا ان شاء الله، ويحفظ كاع اللي تبغوهم وتموتوا عليهم ان شاء الله يا ربي. واللي ماتهم حيين الله يحفظهم لهم ويطول في اعمارهم، واللي ميتين الله يرحمهم يا ربي ويجعل قبرهم روضة من رياض الجنة يا ربي. ما نطولش عليكم اخواتي، جيتكم هذا الفيديو. alors قلت لكم première fois ششت، deuxième fois شت راشا حبيبتي مطلعه الحد المخنز التبيب الملقط، انا نقولها من هذا المنبر بدون ذكر اسمه، parce que تبان لي غادي ندير له الشهرة. هذا المطوط اللي ماشي متربي، هذا اللي مهما دارت لهش القعدة كي قمطاته، هذا المخنز، هذا البوشعور اللي حاسب روحو راه شباب واه شباه شفيقه، mais كانت تلعب في شفيقه بعد اللقاء. الله اكبر، الحق الله ياخذ فيك الحق يا ربي من هذا المنبر ان شاء الله ربي يعطيك ضربه ربانية، ماشي الموت لا بعيد الشر، الموت ما نتمناوهاش، العدون ما نتمناوهاش، بصح يعطيك ضربه ربانية تقعد في القنت ان شاء الله بربي. اللي بورتهم ودرت لهم مشاكل في حياتهم مع رجالتهم ولا خطيبهم ولا l'ex تاعهم ولا الله يسهل على كل واحد ان شاء الله بربي، دعاويهم يخلصوا فيك، تقبض بلاصة ب les couches ان شاء الله يا ربي. المدود الموسخ شيرات، اروح نفهمكم قضية هذا، انا بغيش ننطق اسمه، ما غاديش ندير لها انا publicité. هذا البغل، بغل الملقط المطوط هذا، ما بغيتش ندير لها انا publicité، ما بغيتش ننطق اسمه. هذا واحد داير زعما قناة كي شغل عندها زوج تليفونات ايا، ويكون داير la caméra normale فيه، وهو وصحابه زوج، واحد يكاميرا فيه وواحد حداه، يعيطوا زعما واحد يعيط له في التليفون ويقول له باللي عندي مدامتي غادي ولا مرتي ولا اللي كانت غادي نسيها في التليفون ايا، وانت يعرف كي تشوف هذه لا كانت زعما معايا كيما نقولوا حنا confiance ولا كانت خادعتني. المهم لا علينا، روح بالتليفون هو الزوج، هو دوك الاخر راه معاه راه معاه في la ligne هذاك اللي قال له سيها لي ايا، والتليفون الزوج يعيط لهذيك المدامه مسكينه. alors هذيك المدامه على نيتها يقول لها تربحي معنا ايفون ولا رحله لتركيا ولا رحله ان شاء الله اوكرانيا اللي طرطقك هالمخنز التبيب. روح ان شاء الله روس طرطقك في اوكرانيا. المهم هيا عيطها، هي على نيتها تروح تغلط في الاسم تاع فلان اللي راه خاطبها ولا راه راجلها، يقولها شوفي كي الحيلة كي داير من شيطان، يعيط لها ويقول لها واحد راه هذيك هديه من عندنا اللي تعرفيه شكون، عندك علاقة معاها، صاي يقولها عندك علاقة معاه. هي دوك تروح تخمم خوها ولا ولد خالتها ولا ولد عمتها ولا نقولوا كاع صحابها تاع بكري ولا نقولوا كاع سيدي جارهم ولا الشيخ تاعها، ولا تنطق الاسم على الزهر. alors هو يقعد شدها فيها زعما، ويروح يعيط، يروح لين الزوج التليفون ويقول لها انت سموك، هو عارفه باللي كيسموه، خاطش علاه شيطان، الشيطان من يبغي يفركت بين زوج، هذا هو بالذات. alors من ينطق هذاك الاسم اي يقول لها هيا ديرها لي تشوف، يقعد يهضر مع هذاك السيد خطيبها ولا راجلها ولا يهضر معاها شغل مواجهة، اي يقولها انا فلان، اي قعدي معاه، اي تبدا هي مسكينه على نيتها تبكي. دارها شحال من وحده، دارها شحال من وحده، كاين اللي 40 ans زواج، كاين اللي 35 ans زواج، كاين اللي 20 ans زواج، كاين اللي même pas مازال ما تزوجوش، كاين اللي كان باقي لهم اسبوع ولا اسبوعين يتزوجوا. علاه ما تحشمش؟ est-ce que قولوا لي الجنس كيما هكا لازم له يقعد قدام العباد ويتفرجوا فيه وكاع ويديروا له abonner وكاع ويخلص من هذيك القناة اللي راه ناشر فيها الشيطانية، ناشر فيها. هذا sûrement يكون من عبدة الشيطان، sûrement هذا sûrement مع ساكن في الخارج وكاع، باينة رسمي. parce que الحمد لله يا ربي معايا متتبعات الله يبارك عليهم عايشين في الخارج، خاطيهم السوشيال ميديا، يدخلوا يتفرجوا ويخرجوا، يدخلوا يتفرجوا ويخرجوا، خاطيهم هذاك التبيليس، خاطيهم تاع باش يبينوا وجوههم، يقعدوا يقصحوا بلي انا عايشين وانا دايرين ومن. بصح هذا بالذات روح ان شاء الله يا ربي ياخذ فيك الحق. وشوف شيرات قسما بالله ماشي راني نواسي في روحي، عفوا منك يا ربي، واسمح لي يا ربي على هذه الكلمة اللي غادي نقولها. قسما بالله لا ربي سبحانه يستجيب لي دعائي من نكون مريضه. نقسم لكم بالله شيرات جدتي الله يرحمها بكري كانت تقولها لي، كانت تقول لي نجربك ونجي نقول لك ادعي لي من تمرضي، انا ما نقول لك والو، روح حسبي الله ونعم الوكيل، الله ياخذ فيك الحق من هذا المنبر يا ربي. وشيراتو تسمعوا خبره، ومين تصرى حاجة نطلع ونقول لكم هذاك فلان اللي كنت عليه هاش صرا هاش صرا هاش صرا. علاه كيما هكا ربي سبحانه يحب اللي يربط بين زوج بنيادم بالحلال، والله لا بالحلال. كاين اللي سطروا، كاين اللي سطروا بنات الناس غير باش يزوجوهم ويقبضوهم ديارهم، كاين اللي كانوا خارجات الطريق وجوارينهم ولاو سطروا عليهم باش يقبضوا ديارهم ويديروا وليدات. بصح انت راهم بديارهم، المشكلة كتفركت لهم في ديارهم. شيرات ارفعوا يديكم، رمضان راه داخل وعواشير، قولوا يا ربي ياخذ فيه الحق، ماشي الموت، لا الموت بعيد الشر عدونا وما نتمناوهالوش، بصح ربي يعطيه بلاصة يقعد فيها يخنز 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 ان شاء الله، وما يلقى حتى واحد ان شاء الله يا ربي اللي même pas يبدل له الشورت ولا التريكو اللي يكون لابسه، ان شاء الله الجلد يلصق له على اللحم. هذا ما نقول لك اخويا، حسبي الله ونعم الوكيل. ديفا راشا عطاتك حقك، malgré دارت لك publicité راشا، الا كي تسمعي فيا في هذا الفيديو درتي له publicité من نطقتي اسمه المخنز التبيب وكتبتي اسمه قدام الغاشي يقراو ويروحوا يشرشوا عليه فيها في الجوجل ولا يشرشوا عليه في اليوتيوب، راهي تزيد هذيك النقاط يطلعوا له هذوك تاع ال recherchement تاع جوجل هذيك اللي راهم دايرينها. alors ما يستاهلش هذا الكلب هذا، حاشا اسمه malgré اسمه من اسماء الشابين، التبيب الملقط اللي مش يساوي اللي طالق شعرك، هاوني قلتها لك شفيقه بعد اللقاء. ايا ودوك الشلاغم بعد قسما بالله، لا كما قالت لك نسيمة تمحيهم ب la gomme، ماشي تقلعهم بال jetable، تمحيهم ب la gomme، parce que عندك تاع تشارلي تشابلين بصح تاع عندك صوره ماشي شلاغم، وزاد طالق لي شعرك انا كالشيطان، والله لا وجهك وجه الشيطان، حاشا صفة الخلق الملقط. شابي نقول لك انا هذا حدي في ال clash، انا هذا حدي parce que علاه بنت فاميليا عليكم ربي عليك، ما عنديش الجرأة باش نعايرك كلام ساقط على هذا، ولا اصلا شخصيتي وكرامتي وتربيتي ما تسمحليش باش نقول لك كلام طايح على هذا. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. والاذان تاع المغرب كان دروك والعواشير راهم داخلين. لا اله الا الله محمد رسول الله. وقت لحقناه قسما بالله، نقسم لكم بالله الرجالة ولاو يدخلوا رواحهم في صوالح النساء، ولاو يديروا السوسه. انا بكري كنت نسمع الحمات تدير الفتنة بين العجوز والكنه باش تطلقها على ولدها ولا باش تحرش ولدها عليها. دروك وليت نشوف رجاله مشلغمين، قراينك في باري ولا في مارسي ولا كاع في ليون سيدي، كاين جوامع في فرنسا قراينك والله ما راهم يخرجوا من الجوامع، الله يبارك عليهم على تربيتهم كي دايرة، malgré عايشين في الغربة. انت قاعد هنا ايوا تولي تتمسخر، هي تولي تحاول في خطيبها ولا في راجلها باش تقول له اسمح لي غلط في الاسم ولا درت، وانت تولي كاكا كاكا انت وصاحبك. الله يخليك ضحك ان شاء الله، وعالم complet يضحك عليك. الله يخليك ضحك وعالم complet يضحك عليك. انا هذا ما نقول لك ورانا في المغرب والله vraiment غاضوني. شحال من فيديو تفرجته، شحال من بنات غاضوني. وحده قسما بالله العلي العظيم الا قالت لك زكي، وانت دورت لها الاسم وقلت لها محمد ولا ما على باليش، وهي قالت لك زكي، انا عندي زكي في حياتي، وانت وليت تقول لها الخطيبه ولا تقول لها لا ما قالت لي زكي، انا قالت لي محمد. علاه؟ انا وحده من الناس، انا كنت نعرف هذيك الطفلة ولا هذاك السيد، نقول لها قسما بالله تفرجت الفيديو، نقول له قالت زكي في اول كلمة، قالت زكي في اول كلمة، وانت درت الفتنة بيناتهم. حسبي الله ونعم الوكيل. شو انا ما نطول عليك ما نقص عليك، الله ياخذ فيك الحق ان شاء الله من هذا المنبر ان شاء الله، ويعطيك ضربه ربانية اللي تعقلك عليه هاد الضرابي اللي راك دير فيهم. ولا اله الا الله محمد رسول الله. شيرات سمحوا لي طولت عليكم، ايا نوضوا خدموا شغالاتكم، ما تجيبوليش الهضرة. انا عابكم باللي راه على بالي باللي راكم حباباتي اللي يبغوني يموتوا عليا، على بالي باللي راكم كي تشوفوا الفيديو تاعي تلهاو تنساو شغلكم. نوضي غسلي دوك الماعين ما تخليهمش يباتوا، ولا نوضي طيبي قهوتك، ولا نوضي ديري فطورك، ما تجيبيليش الهضرة. ايا تعالوا في رواحكم اخواتاتي، سوا داخل الوطن سوا خارج الوطن، ونبغيكم نموت عليكم والله يكمل لكم ان شاء الله ما تتمناو يا ربي من هذا المنبر يا رب. ايا بسلامه اخواتاتي، فيديو جاي ان شاء الله، بسلامه.